زورونا على موقعنا ادواتنصر.com. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، محبي العدد والآلات في كل مكان ومتابعي موقع أدوات مصر في كل مكان، أهلا بكم. النهاردة إن شاء الله إحنا هنعمل أنبوكسنج لمعدتين من شركة بوش. المعدة الأولى هي الإمباكت رينج الجي دي إكس 180 ال اي، والمعدة الثانية هي الجي اس بي 180 ال اي. المعدتين دول بيشتغلوا ببطارية 18 فولت 2 أمبير. نبدأ نعمل أنبوكسنج للجي دي إكس 180 ال اي. بسم الله. طبعا هي بتيجي الاول في شنطه بلاستيك ضد الصدمات، الشنطه المعروفه الشهيره بتاعت شركه بوش. نبدا نفتح الشنطه. اول حاجه هتقابلنا اول ما نفتح هنلاقي الشواحن القديمه الصغيره خلاص ما بقتش بتطلع مع المعدات، وبدلها الشواحن الكبيره السريعه اللي هم الشاحنين الجي ال 18 في داش 40 والجي ال 1880 سي في. مش عارف هي واضحه في الصوره عندكم ولا لا، بس ان شاء الله تكون واضحه يعني. دي اول حاجه بتقابلنا. تاني حاجه بنلاقي الاوراق بتاعه المعده والكتالوجات او الكتالوج بتاع الشاحن. هنا المعده دي نازله بالجي ال 18 في 40 الشاحن. وبعد كده بنلاقي الكتالوج بتاع الجي دي اكس 180 ال اي او ال 160 ال اي. نبدا. اول حاجه هو المعده بتيجي 2 بطاريه. الشاحن الكبير اللي قلنا عليه في اول الفيديو خالص، شاحن بوش جي اي ال 18 في داش 40 الشاحن السريع. بعد كده نيجي على الامباكت رينش نفسه، نقطعه من الكيس بتاعه. هو بيجي راكب فيه البطارية وراكب فيه علقة الأمان، ومعاه لقمة بي اتش مزدوجة وليها مكان تركب فيه. المعدة صنعت في ماليزيا زي ما احنا شايفين. تمام. وبعد كده بيجي معاه العليقة بتاعت الحزام، وبتيجي معاها البطارية التانية ال 18 فولت ال 2 أمبير، بطارية الليثيوم أيون مصنوعة في ماليزيا برضو. وأحلى حاجة بصراحة في المعدات البوش تحديدا اللي بتعجبني أنا شخصيا هي الأماكن بتاعة المعدات. يعني زي ما احنا شايفين كده، مش المعدات سوري، الأماكن بتاعة المعدة والأكسسوارات بتاعتها. يعني هنا مكان للإمباكت رينش نقدر نحطه كامل ببطاريته وراكبة فيه، زائد عندنا مكان إضافي للبطارية التانية، زائد مكان إضافي تاني للبطارية التالتة لو حبيت، زائد المكان بتاع الشاحن والتبييتات ديت بتاعت رجل الشاحن تنزل فيها بحيث الشاحن ما يقعدش يتحرك معاك في الشنطة وانت بتتحرك. كده هتلاقيه خلاص بايت في مكانه ما بيتحركش وانت ماشي. ودي مكان فاضي سبير لأي حاجة احنا عايزين نحطها معانا كبونط كلؤم، اي حاجه احنا محتاجين اي اكسسوارات نشتغل بيه. بعد ما نحط الحاجات دي هنلاقي الناحيه التانيه من الشنطه الموضوع مختلف تماما، لان الشنطه الغطا بتاعها من هنا، مش عارف واضحه ولا لا، اتمنى تكون واضحه. هي بس الموضوع يعني عاجبني فانا لازم اشرحه لكم قوي يعني، معلش اعذروني. هنلاقي الحدود دي اللي في الغطا بتاع الشنطه بتقفل مع القاعده بتاعت الشنطه بحيث ما فيش اي حاجه تقع على بعضها. طيب نبدا ان شاء الله نشوف ناخد فكره كده عن الامباكت رينش اكتر. اولا نبدا بالامباكت رينش بتاعنا الجي دي اكس 180 ال اي. الامباكت رينش دوت هو بيشتغل ربع بوصه زي ما احنا شايفين من هنا، وبيشتغل نص بوصه. يعني انت مش محتاج يكون عندك اتنين امباكت رينش ربع بوصه ونص بوصه. هو لو عندك جي دي اكس واحد 180 ال اي هتشتغل بيه الربع والنص بتاعك. تمام. هو بيجي معاه لقمه واحده ربع بوصه زي ما احنا شايفين هنا في الظهر، اللقمه بي اتش، فهنركبها هنا في مكان الربع بوصه. دي طريقه تركيب اللقمه الربع بوصه. هو هرفع الحلقه الحمراء ديت لقدام فاللقمه هتسقط. اتاكد بس ان هي ركبت كويس. هفك
هسيب يعني. خلاص اللقمة ركبت كويس. الامباكت رينج دوت فيه اضاءة من هنا. الاضاءة دي مش بتأثر على المكان الثقب والفك والربط زي ما احنا شايفين، لا الاضاءة موضحة كويس. على يعني على عكس الدريلات الامباكت، الدريل العادية مش الامباكت رينج، لو الاضاءة بتكون هنا بتأثر على الظرف وبتعمل ظل عليه. عشان كده دايما بيلاقوهم بينقلوهم تحت. دايما بنلاقي الاضاءة بتاعت الدريلات الامباكت دريل العادية بتبقى تحت، علشان الظرف بتاع الامباكت دريل بيبقى كبير شويه، فالاضاءه لو هنا بتعمل ظل. لكن في الامباكت رينج ده الظرف رفيع ما شاء الله مش محتاج حاجه، فوضع الاضاءه هنا بيكون كافي وكويس ان احنا نقدر نشوف اضاءه كويسه مكان ايه، مكان الفك والربط. الامباكت رينج دوت زي ما قلنا 18 فولت 2 امبير، يشتغل برضو 4 امبير مفيش اي مشكله خالص. لو عندك بطاريه 4 امبير تشتغل. ممكن نركب عليه لقم نص بوصه برضو. ان شاء الله فيديوهات قادمة بإذن الله هنبدأ نعمل له مراجعة ونجربه في الفك والربط والشغل العملي بإذن الله. الامباكت رينج لا بصراحة يعني لا، يعني انا حاسس ان انا ماسك معدة ذات قيمة، ودي مش حاجة غريبة على شركة بوش يعني. اتمنى تكون واضحة. البطارية اللي هو راكبة فيه حاليا، البطارية اللي راكبة فيه حاليا ميد ان ماليزيا برضو. تمام. بالنسبة بقى نسيت أقول لكم حاجة خاصة بالشاحن. بالنسبة للشاحن، الشاحن دوت جي ال 18 فولت داش 40. ده شاحن كبير سريع يشحن البطاريات بالطريقة دي. بنركب البطارية هكذا وبندوس تحت هو بيشحن. هنلاقي إن في لمبة بيان في الحتة ديت. طول ما هو بيشحن بتكون تدي فلاشنج اخضر، وبعد كده لما الشحن بيفصل بتدي نور ثابت. وده نقدر نتعرف على كل الحاجات دي من الكتالوج الخاص بالشاحن. لو عندك بطارية 4 أمبير تقدر تشحنها على الشاحن ده من غير أي مشكلة. زورونا على موقعنا أدوات نصر دوت كوم.